مساء النور، نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم على خير. اليوم جيت نتقاسم معكم وصفه اللي ما كتخطانيش نهائيا العام كامل. هذه 3 سنين وانا كنجربها في افيكاس للكحه والالم ديال الحنجره، فكنتمنى ان شاء الله انها تنال الاعجاب ديالكم وجربوها والله ما تندموا عليها. هنايا كنحتاج واحد الكميه من الثوم، من الاحسن الا كان ثوم احمر. غنأكد عليها، من الاحسن الا كان ثوم احمر. كذلك زيت الزيتون. هادو هما جوج المكونات الرئيسيين في هذه الوصفه هذه، ما غنزيدوا عليهم حتى شي حاجه. وجربوها راكم غتلقاو عليها. فقط هاد الوصفات الطبيعيه التقليديه فهي كتحتاج المداومه، ماشي دغيا دغيا بين لون نهار نبغيو النتيجه. داوموا عليها واخا ما يكونش بان المريض ياكلها. وبالنسبه للطريقه ديال التحضير ديال هاد الوصفه، فانا كناخذ الثوم كنقيه وكنقسمو على جوج بهذا الشكل هذا. من بعد كنديرو في واحد القريعه اللي تكون نقيه تكون معقمه، وكنضيف عليه واحد الكميه ديال زيت الزيتون حتى كتعمر تقريبا القرعه. كنحتفظوا به في مكان مظلم، من الاحسن انه يكون مظلم، خاصه زيت الزيتون راه كتاكسد الا كانت معرضه للاشعه ديال الشمس او للضوء. وكنخليوها كترتاح تقريبا واحد 24 ساعه وكنبداو نستعملوها. وصفه غزاله، وصفه افيكاس للكحه. كنتمنى انكم تجربوها. هذه عن تجربه، يعني انا دائما عندي في الدار كتسالى كنعاود نزيد عليها الزيت اولا كنعاود نجدد ديك الثوم. فكننصحكم انكم تجربوها ولفوها البيضات ديالكم الصغار من الاول باش ما كتجيهمش الريحه ديال الثومه القاصحه. الا ولفوها هما صغار فاكيد غادي ياكلوها. دائما ما غاديش يعكزوا عليها، وهي غزاله غزاله بزاف. وبالنسبه لطريقه الاستعمال ديالها، فكتاخذوا معلقه كبيره على الصباح، ماشي على الريق، وانما كتكونوا شربتوا واحد الكاس ديال الماء قبل. دائما حاولوا ما امكن انكم تسبقوا الماء هو الاول قبل اي وصفه. صافي، هنايا من بعد ما كتاخذوا ديك المعلقه ممكن تعاودوا تكرروا نفس العمليه في الليل قبل ما كتبغوا تنعسوا، كتعاودوا تاخذوا واحد المعلقه. وبالنسبه للدراري الصغار باش كتحفزيهم انهم ياكلوا هذه الوصفه هذه، فانا كنعطيها كمعلقه صغيره ديال هذا الزيت هذه، وكنضيف لها واحد شويه ديال العسل موراها باش كتحيد لها حتى ديك المروره. وحتى الدراري الصغار تيفرحوا انهم غياكلوا العسل بديك الطريقه يعني بوحدو، فهم تيفرحوا وتيزعموا على هذه الوصفه هذه. وكتكون هذه هي وصفتنا اليوم، وصفه علاجيه، وصفه اللي خصها تكون دائما عندنا في اي منزل. كنتمنى ان شاء الله انكم تطبقوها، وكنتمنى ان شاء الله انكم تقسموا هذه الوصفه مع الاصدقاء باش تعم الفائده. كنقول لكم عن تجربه لمده 3 سنوات وانا كنطبق هذه الوصفه. الكحبه ما كتبقاش نهائيا، ما كتعانيش معها، وما غاديش تحتاجي انك تقلبي على ادويه باش تعالجي منها. واللي غنطلب منكم وغنأكد عليها هو انكم ضروري خصكم تداوموا عليها، لان هذه الوصفات الطبيعيه كتحتاج الوقت. وكنكونوا وصلنا لنهايه الفيديو. الله يدوم علينا وعليكم الصحه والسلامه. كنتمنى ان شاء الله انكم تطبقوها، وخليتكم على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.